السلام عليكم ورحمة الله. معاكم آلاء طارق. بصوا بقى النهاردة هعمل معاكم طريقة البيتزا اللي بعملها على طول ومش بستغنى عنها أبدا. فعليا ما بتاخدش معايا 10 دقايق عمايل، و7 دقايق أو 10 دقايق بالكتير في الفرن. كمان العجينة نفسها طعمها حلو قوي، مش زي عجينة المطاعم اللي هي بتكون مية ودقيق وخميرة بس. لأ، طعم العجينة نفسها حلو. تقدري تعملي بيها بيتزا، تقدري تعملي بيها رولات محشية جبن تونة، اي حاجة باتيه. فعلا تحفة. اول حاجة انا بستخدم دقيق، يا اما دقيق كويس زي دقيق الضحى او دقيق المخبوزات بتاع البيتزا والمعجنات وكده. تمام. دي علبة تابر وير بتاعة العجين. هي اسمها عجانة بس هي يعني طبق عادي وليه غطا بيكون بالضغط كده بحيث ان هو بيكتم الضغط جواه. اوكي، هوريكم دلوقتي هقفله ازاي. ده مش ضروري ابدا بس انا هشتغل فيه دلوقتي. بس حتى لو مش موجود عادي هنعجن في اي طبق كبير عندنا ونغطيه بفوطة ونحطه في مكان دافي 10 دقايق بتوع العجن. هنا انا هستخدم كيلو دقيق. اول حاجة هحط نص كمية الدقيق وعليها كيس الخميرة. لو انا هستخدم كيلو دقيق فهحط نص كيلو دقيق وكيس خميرة ومعلقة سكر كبيرة، وهحط المية بمقدار الدقيق اللي انا حطيته. يعني انا لو حطيت كوبايتين دقيق فهحط كوبايتين مية دافية مع الخميرة والسكر. اوكي، دي الخلطة اللي هنسيبها تخمر 10 دقايق. بتكون شوية سايلة، مش بتكون عجينة تقيلة لان احنا حاطين الدقيق قد المية فيها. اوكي، بس بقلبها كويس كده بمعلقة، مش هتحتاج ان نعجنها بايدينا خالص. وهسيبها تخمر 10 دقايق بالظبط. اوكي، هسيبها في مكان دافي 10 دقايق لحد ما الاقيها على الوش كده. يعني بعد 10 دقايق لما اجي افتح عليها هلاقي الخميرة اشتغلت معايا وعملت زي فقاعات كده على الوش. لو انا مش واثقة ان الخميرة بتاعتي شغالة بدوبها الاول في كوبايه من كميه الميه اللي انا هحطها. بدوبها في كوبايه ميه دافيه مع السكر الاول واشوفها اذا كانت شغاله او لا. لو مش شغاله خلاص بستخدم خميره غيرها. ده لو انا مش واثقه في الخميره اللي عندي. انا واثقه في الخميره اللي عندي، هي دريم كويسه جدا وما بيحصلهاش اي حاجه، فبستخدمها على طول في العجينه. على ما ال10 دقايق تخلص هنا بعمل الحشوه اللي هستخدمها. بشوح صدق. لو هتحطي صدق او لحوم يفضل ان هي تشوحيها الاول. لو فراخ، صدق، حاجات اللي هي لحوم شويه تاخد سوا، شوحيها الاول. وهنا بعمل صوص الصلصه اللي بحطها. بعمل تشويحه بصله خفيفه قوي في معلقتين زيت، وعليها يفضل طماطم فريش. انا ما كانش عندي فحطيت صلصه، مفيش مشكله، بس الاحلى تكون طماطم فريش وتتسبك كويس. وبحط رشه زعتر جاف وملح وفلفل بس كده. ومجرد ما بتتسبك خلاص بتكون عندي جاهزة. بس تفرق قوي تقلية البصل في الطعم. ممكن كمان نحط توم باودر بيبقى تحفة. خلطة الصلصة دي من اهم الحاجات عندي في حشوات البيتزا لانه بتدي طعم زيادة غير الحشوة نفسها اللي انا حطاها. يعني لو حطيت الصلصة دي وعليها شوية جبن وزيتون خلاص هي تحفة. ففعلا بتفرق قوي قوي في الطعم. تمام. انا كده على ما بخلص تحضير الحشوات عندي بتكون العجينة خمرت زي ما انتوا شايفين، عاملة زي فقاعات كده على الوش كده. اعرف ان هي الخميرة اشتغلت فيها. خلاص ببدأ على طول اشتغل فيها. بحط بقية المكونات. ايه هي بقية المكونات؟ باقي كمية الدقيق اللي عندي. لو انا هستخدم كيلو استخدمت نصه يبقى احط النص التاني. وبحط معلقة بيكنج باودر كبيرة، وبحط 3/4 كوباية زيت. الكلام ده المقادير دي على كيلو الدقيق. لو عايزة تنقصي الكمية يبقى هتقسمي باقي المقادير. لو عايزة تضعفيها برضو هتضعفي باقي المقادير. اوكي تمام. هنا بقى هقلب كويس لحد ما يختلطوا شوية مع بعض، وبعد كده هبدأ اعجن بايدي. او لو عندك عجان ممكن في العجان طبعا هيسهل عليكي الدنيا شوية. بس بعجن كويس. مش بتاخد وقت عجن كبير زي العجين اللي هو اصلا بيقعد يخمر بالعجينة بتاعته. هنا بشتغل بالعجانة
اللي هي بتكون مفروض اصلا مضرب بيض، هي مش المفروض ان انا استخدمها في العجين التقيل، لكن يعني انا بستخدمها على الخفيف كده، لكن هو طبعا غلط، ممكن لا قدر الله تتحرق او كده. بس انا بستخدمها على الخفيف، مجرد ان هي بس تلملي العجينه، وبعد كده انا هاخدها اشتغل بيها بايدي عادي جدا. انا بس عايزاها تلملي العجينه في بعض، تخلط المكونات ببعض بالدقيق بالحاجه كلها. فبستخدم السلاح بتاع العجين ده، المفروض بتاع عجين خفيف زي عجين الكيك، عجين الكريب، مش بتاع العجين التقيل خالص، لان هي المضارب دي مش بتبقى مخصصة للعجين التقيل. بس مجرد ما عجنتها ولمت في بعض، باخدها وببدأ اشتغل فيها على طول، ولا هسيبها تخمر ساعة ولا ساعة ونص ولا الكلام ده خالص. هما ال10 دقايق بتوع الاول، وبعد كده ضفت عليهم بقية الدقيق وبقية المقادير واشتغلت فيها على طول. حابة تسيبيها ترتاح 5 دقايق مفيش مشكلة، انا بشتغل بيها على طول زي الفل. هنا الصواني بدهن فيها دهنة زيت، وبحط عليها ورقة زبدة اضمن علشان ما تلزقش. لو انت عندك صواني تيفال اوكي، ممكن دهنة زيت خفيفة وبتحطي فيها على طول العجين. بفردها زي ما هي كده، ولا نشابة او حاجة، بايدي ببدأ اسويها على شكل الصينية، وببدأ اخرمها بشوكة او بسكينة بحيث ما تنفش جوه الفرن. تمام. السمك انت اللي بتحدديه، انا بحب يكون السمك وسط. لو انت بتحبيه تخين قوي خلاص هتخني العجينه شويه، لو انت بتحبيها ارفع بترفعي اكتر. المفروض كيلو دي يعملك كميه 4 بيتزا كبيره، يعني بحجم الصينيه الكبيره دي يعملي 4 كبار. ده بالسمك اللي انا بعمله. لو انت هترفعيها اكتر ممكن تعمل معاكي 5، على حسب ما انت حابه. ساعات مش بعمل الكميه كلها بيتزا، ساعات بعمل جزء بيتزا وجزء تاني بعمله معجنات مقفوله، بيبقى شبه بوريك القطايف كده، وبحشيه جبن بالزعتر بزيت الزيتون، بحشيه اي حشوه عندي حباها، حتى لو لحمه مفرومه بتبقى حلوه جدا جدا. اوكي. طبعا هنا بعد ما تنسيش بس ان انتي تخرميها علشان ما تنفش جوه الفرن، ان احنا حاطين بيكنج باودر، ما تزوديش بيكنج باودر، هو معلقه صغيره واحده على كيلو دقيق. وتحطي الحشو اللي انتي عايزاه بقى. لو بسطرمه عادي بحطها نيه، البسطرمه مش بتاخد سوا، لكن لو صدق او عصاج او فراخ فيفضل تتشوح الاول. بالنسبه لي الاساسي بيكون الصلصه، الزيتون، الفلفل. اي لحوم او اي جبن تانية حابه تضيفيها براحتك خالص. زي ما انتوا شايفين سمكها وسط جدا. كمان ممكن تعمليها بديل لسندوتشات الاطفال في المدارس. ما تنسوش بقى تعملوا لي لايك وسبسكرايب وتتابعوا باقي فيديوهاتي، وتعملي شير لكل الماميهات. بمناسبة دخول المدارس ممكن تعمليها ملفوفة محشية جبن او اي حاجة بديل للسندوتشات من بالليل، وتكون جاهزة الصبح. شكرا ليكم، اشوفكم الفيديو الجاي، مع السلامة.